قديش عندك استعداد تدفع حقها؟ أها شو رأيك؟ يعني هي حقها 500,000. عن جد 500,000؟ في حدا بيشتري هيك؟ طبعا. كان ليش فاتحين؟ ايه يعني انت بتتعاطي؟ يعني بتتعاطي بالرسم؟ لا. لك الفن؟ كمان لا، بس انا بشتغل هون بالليل. والصبح؟ كنت اشتغل بروضة وبعدين تركت. لك شلون عرفتي اسمي؟ رفيقك كان عم بينادي لك وقت اللي كنتوا هون بالمعرض. بدك تكملي دوام ولا بدك تطلعي؟ ايه بدي كمل دوام، بعدين عندي مسرحية بدي احضرها. فيك تحضر معي إذا بدك. ايه ليش لا؟ مسرحية شو؟ بتحب المسرح؟ الله أكبر، أنا بعشق المسرح. أنا لما كنت صغير كنت كثير أشتغل أنا مسرح. ما بطيقه. ليش بدك تروحي تحضري مسرح؟ مضطرة، مسرحية رفقاتنا شاغلينها. مرة ثانية المسرح بكرهه المسرح، ما بطيقه، بس معك يعني بتمر. بحب السينما الحقيقة. لكان استناني بجيب شنطتي ونطلع سوا. هاي بس ما بدك تكملي دوامك؟ لا ليه؟ مو مشان شيء. تفضلي. بنتلاقى عند باب المسرح الحمراء الساعة 8، شو رأيك؟ ليش مو طالعين سوا؟